هاي، كيفكن؟ رح نحكي اليوم عن مشكلة الكز على الأسنان يلي هي مشكلة كتير شائعة وكتير بنسأل عنها. من أسباب الكز على الأسنان بالدرجة الأولى هو ستريس، ضغوطات، ستريس. أوقات في عنا بيكون ستريس جسدي، يعني بيكون عم نعاني من مرض معين وقتي أو مزمن، هيدا كله بخلينا نكز على الأسنان، بالإضافة لأمراض الجهاز الهضمي، أو في عنا كمان أدوية معينة بناخدها بتخلينا نكز على الأسنان نحنا ونايمين. وارد الكز على الأسنان. أنا كطبيبة أسنان بشوف إنه في تآكل بالأسنان نتيجة الضغط الشديد المستمر. بشوف إنه في عندي تراجع باللثة وتراجع بعظم الفك. أما بالنسبة للمريض فهو بكون عم يشتكي من وجع بالدينين، وجع بالراس، وجع باللوز، وجع بالأسنان، كل الأسنان بيوجعوه. وكمان بيشكي من إنه ما بينام منيح، ممكن يفيق لأنه راسه عم يوجعه.